لا ثانيه. احنا معانا هايدي 15 سنه، وطبعا دايما بنقول ان الشيخين الكبار 50 سنه و60 سنه والخنقه، انما النهارده هايدي 15 سنه وعندها مشكله شخير وخنقه. نسمع من مامتها. هي كانت بتشخر كتير قوي، ولكنها راجل كبير بيشخر، وكانت بتعمل حركات بمناخيرها، تشد مناخيرها تحت. ازاي؟ تعمل مناخيرها تحت كده. ايه اللي كان تعبك قبل العمليه يا هايدي؟ زوري كان بيوجعني قوي، ومناخيري ما كنتش بقدر اتنفس منها، وكنت بعمل يعني حاجه كده في مناخيري. كانت بتضايقك الحركه دي؟ احنا عاملين العمليه بقى لنا قد ايه؟ 10 ايام تقريبا. 10 ايام. 10. اتحسنتي؟ الحمد لله. قولي لي ايه اللي اتحسنتي؟ مناخيري دلوقتي بقيت بنام عادي من غير ما اشخر، وباخد نفس عادي. وكانوا بيشخر جامد، واقول لها اتعدلي اتعدلي على طول كده. بس دلوقتي الحمد لله، هي دلوقتي زورها الحمد لله، ومناخيرها نحمد ربنا على كل شيء، والفضل ربنا وحضرتك. الحمد لله. راضي عن العمليه؟ الحمد لله. احنا هنطلعك في التلفزيون خد بالك. حضرتك ربنا يديك الصحه يا رب، ربنا يديك الحمد. ويخليك دايما يعني ربنا قدوه للناس، وربنا يجعلك ان انت يا رب. تحل الناس يعني وتعالج الناس. واهم حاجه حضرتك طالما عندك يعني معلش يعني بتخاف ربنا كلامك طالع من قلبك بيبقى حلو، بس مش عايزين ما اكتر من اعرفش كده. ربنا يكرمك. الحمد لله على السلامه.